المهمة هالمرة مهمة شوي سرية. المهمة هي للجلوريا كوبانا أورغولوسوس. مطلوب تقييم شافي وصريح بعد سلسلة ريفيوز عالمية متناقضة، ومثل العادة مطلوب تبيين الأروماز، الفليفرز، الأش، البيرن والسموك، مع التشديد على الدرو، النقطة الخلائية. وأكيد مثل العادة معكم بس 24 ساعة قبل ما بتنتهي نص الليل. بوينا سويرتي. مرحبا. الأورغولوسوس إصدار ريجونال سويسرا 2018، السيجار اللي شغل أوساط المدخنين والمتابعين لهالقامة الطويلة المهيبة. أهمية الريفيو اليوم ولو متأخر هو اللغط الذي رافق الصدور. البعض أعطاه صك براءة من اليوم الأول وهداه علامة كاملة. البعض الآخر أثنى على طبقات الفليفرز والأروماز، إنما تحفظ على نضوجه وانتقد مشاكل الدرو اللي فيه. والبعض الأخير وهم من المغالين حكم بالإعدام على عمر السيجار لجهة مستقبله عند الذواقة. هل يصلح لكبار المدخنين؟ للوهلة الأولى حج قامة جميلة جدا. شو فيك تخبرنا؟ وإلي كمان أنا مثلك حابب نفوت دغري بالتقييم ونباشر نحسم الجدل ونوضع النقاط على الحروف. ومن الأجدر يا أستاذ؟ بتواضع. أكيد بتواضع وشديد كمان. أورغولوسوس إصدار من لاجلوريا كوبانا لمنطقة سويسرا لسنة 2018، والنمط مثل ما اعتمدنا تسميته إلي فيتولا هو رقم 109 مع رينجيج 50 وطول مهيب 184 ملم لكمية 6000 علبة، لكل علبة 10 سيجار. وهذا إذا ماني غلطان هو الإصدار الثاني لمنطقة سويسرا من لاجلوريا كوبانا من بعد إصدار 2010 عرف بالترايمفوس أي المنتصر إلي، بنمط كمان حلو ماجنوم 50 اللي هو 50 ب 160. ترايمفوس ابن عمه القصير للأورغولوسوس. لا مش قصير، أقصر ولكن مش قصير. عكل للجلوريا الكوبية صولات دون جولات في إصدارات الريجونال. حلوة منك حج هالتورنير بالكلام. صولات من دون جولات، بمعنى للجلوريا حضور ملفت إنما خجول ومستجد لا يتعدى عدد أصابع اليدين. خلينا نسرق شوية وقت لنحكي عن الجسم الخارجي للسيجار. طلة ملفتة قد يكون سببها شكل الرأس الطربوش اللبناني، هالرأس اللي اشتهر فيه النمط رقم 109. هالرأس بالتحديد بيشبه الصلعة أو القرعة. شو صح؟ لا. على كل التشبيه الأفضل يبقى هو الطربوش اللبناني. أضبط هيك. وهالراس بالتحديد صعب التصنيع، صعب اللف حج، إنما سهل القص ويساعد بتأمين درو مفتوح أكثر من الفيجورادو، إنما أضيق من الباريخو. الكاب كان كامل إلي، إنما عض شوي، ممكن يكون رطوبة زايدة أو إيدي رجفت. باطل، وهل رجفت يد البطل يوما حج؟ علوية هي. رابر أو مثل ما اعتمدنا نسميه القميص، كولورادو اللون أي حمطي بالعربي، زيته معتدل لخفيف، عروقه ظاهرة إنما مش نافرة، جمال منقطع النظير، أروما عجيبة من العسل المشبع، رحيق زهري،
ما في أثر لأمونيا أو شوائب عضوية. السحب البارد إجا تماما مطابق للي تحسسته من البكا. هيدا كمان من العلامات المشجعة بالسيجار. يلي عم بيحاول يقولوا الحج انه اذا تطابقت مؤشرات الرأس مع الكعب هيدا دليل على توازن بالنضوج على مساحة السيجار كله. صحيح تماما. من ميلتي قاسم راس لساني عم يستشعر فانيلا ممزوجة بملوحة واحتمال غير مؤكد لقهوة محمصة. منولع. مع السحب الأول دخان غض مع لمعات من البخور والفانيلا، طعم الكريمة والزبدة المالحة متداخلين، كونتور مالح على شفاف. حج لا شيء يضاهي السحب الأول. هالكم مليمتر بأول السيجار لا شيء. مع ولوجي للتلت الأول، وهون في ملاحظة اعتمدنا أنا وإلي فصل التلت الأول عن السحب الأول. غضاضة السموك تراجعت، تاركة مجال لدخان أبيض أنيق متراقص. القاش الأبيض وبياضه أعلى من القاش الكوبي المعتاد، عادة بيكون مائل للرمادي. السويتنس عم بتزيد، سكريات الفانيلا عم تقلب إلى طعم بقلاوة دبق. ظهور خجول لطعم فاكهي، وإذا بدي يكون أكثر تحديداً أناناس. في مبالغة شوي، إنما في طعم فاكهي عم بطل براسه من وراء الستارة مجازاً. إذا بتريد ريترو هيل إلي سلس لذيذ، نيكوتين مموه بموجات سكرية، perpetual sweetness. من الممنوعات، أكاد أقول من الممنوعات المالتيبل ريتروهيل. إنما استرسال إلي بالريتروهيل إذا دل فبدل على شعور عارم. مع دخولي على التلت الثاني الدخان عم يسمك ويغنى، مع المحافظة على مستويات عالية من الفليفرز، مع طعم جبنة البريد دايبة وملوحة خفيفة جدا. بوافق الرأي، جبنة بري أو سولتد باتر مش رح نختلف حاج، إنما الملفت هو غياب أي أثر للشوائب، غياب أي أثر للأمونيا. صحيح. أكاد أقول حج إنه الأورغولوسوس مكتمل النضوج. مبالغة صحيح ولا شك، إنما مبررة. مع العلم مقولتنا الشهيرة No age cigar but age cigar. أكيد مبالغة هذه أستاذ إلي، وأنت أكثر العارفين أنه النضوج المكتمل للسيجار دونه سنين طوال. عجاف. هيدا اللي عم نختبره هلا هو قبول وتجاوب مبكر للأورغولوسوس للراحة، لكن أتفهم الأسباب الموجبة. حج سيجار أكثر من رائع، يوحي أنه مكتمل النضوج. مع دخولي إلى الثلث الثالث للسيجار إلي يعني أتجرأ أن أقول لا تعليق. شو اللي بيخلي السيجار هالقد متقدم؟ شو السر؟ عم بسأل نفسي شو هالبلند الممتازة. بالفعل حج، لكن لضرورات التقييم رح اختم الثلث الثالث. السويتنس تراجعت تكتيكا، وأشدد أنه تراجع تكتي، ركول تكتيك للحلاوة، فاتحا المجال أمام طعم للخردل ضعيف، مزيج من البهارات الحلوة وجوزة الطيب. قاسم، أي ملاحظة قبل ما نختم الثلث الثالث؟ أهم ما فيني أقول لك عندي هلأ، الأورغولوسوس
في كمية من النيكوتين الصافية جدا، المعتدلة جدا، المتوازنة جدا، والأهم الجرعة المدوزنة على طول 184 ملم، مما يكفي لمسح تعب النهار وضغط العمل ومشاغل الدنيا وما فيها. نيكوتين هيدا حج، نيكوتين. لوهلة فكرتك عم تحكي عن شي غنية للمرحومة أم كلثوم. ما علينا، صار الوقت يمكن لنشوف معدلات الأورجولوسوس. معي حج؟ معك إلي، معك، ليش فينا عليك؟ معدلات عالية وقابلة أن تزيد ولو قليلا مع السنين. معدل عام يقارب 90 لسيجار ما زال شاب نضر. أول مرة جربته كان بفبراير 2019 بمدينة هافانا الكوبية خلال المهرجان العالمي للسيجار بالليلة الختامية الجالا دينر. كان الأورجولوسوس متواضع خجول، مر مرور الكرام لدرجة إلي أنه ما ولع سيجاره بعد ما استنبشني. صحيح حج، فاجأني المعدل العام المرتفع شوي. من بعد أشهر أولى للسيجار كان فيها السيجار طويل القامة قصير القيمة، إنما اليوم الأورجولوسوس سيجار استثنائي، ومع هيك عم شوف معدلاتك أقل مما بيستاهلوا هالسيجار مثل العادة. صحيح حج، الأورجولوسوس استثنائي، إنما مرحلة لأسباب عديدة، منها إنه السيجار مناطقي ريجونال بأعداد محددة محدودة قد لا تكفي لمسيرة طويلة ممكن. وثانيا والأهم برأيي، الأورجولوسوس رغم أنه سيجار طيب كتير إنما يفتقد إلى التعقيد المركب، الكومبلكسيتي المطلوبة للكبار. حكم السباقي أستاذ إلي، حجة ما بتقلي عجة. المطلوب اليوم أنه يعرف المتذوق عشو عم بنام، الكمية، نشتري أو لا نشتري. This is the question. من عندي بقول وبزيد علبتين وثلاثة ما بيروحوا محل. المشكلة بالسيجار المناطق الريجونال البعيد انك تلاقي. ولا اختم بلسان وبلسان إلي، المشوار مع الأورجولوسوس كان ممتع حلو كتير، عأمل انه نكون ضوينا على جوانب كتيرة منه. نختم مع لوس اوسوس ترانكويلز، هالتقييم للأورجولوسوس اديسيون ريجونال سويسرا 2018، على امل لقاء قريب. تابعونا.